لك وينكم؟ وينكم يا ناس؟ لك انا جبت نتيجتي امبارحه كان في غلط، جايبه 52%، وينكم؟ ما عم بصدق، جبت فوق حد الكسر بعلامتين، يعني هلا الاستاذ ما بحسن برسبني. بعد كل هالتعب مو حرام انا هيك تطلع نتيجتي، مو حرام. اوف، شبهي ليش هيك عم تبكي؟ شبك خدوج ليش عم تبكي؟ عقبال تركني بحالي، ها اللي فيني مكفيني. اوف، شكلها هي رسمانة ومكسوره بالعلامات، ما لها خبر انا جبت 52% فوق حد الكسر بعلامتين، يلا خليني اشوف حالي عليها. يلا يا خدوج انت كمان لازم كان تدرسي، يعني لكل مجتهد نصيب. يا طيب كل هاد زعلانة يعني ليش كم علامة كسرتي؟ ايش قد جبتي؟ ولك عباده بعد كل هالسهر والتعب والحفظ انا هيك يصير فيني اجيب 99 من 100، علامة كاملة تروح علي. وانا مش زعلان، والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، ما ريلي ريلي انا حيوان. حبايب على طلبكم برنامج استعادة الرسائل المحذوفة من واتساب بالمرة الماضية ما اشتغل عن كل الأصدقاء، حملوه من أول تعليق مثبت مجانا.